والله مع الاسف يعني انخفضت ميزانية السنة حتى تصبح يعني 55 مليون دينار جزائري، ولكن ان شاء الله بفضل دعم يعني الشركاء اللي هدرت عليهم وتكلمت عليهم قبيل، ان شاء الله يعني هذا هو التحدي اللي سوف نرفعه في هذه الدورة.